أبن كفتة متاع الدجاج باش تاكلوها في cuisine فوفا، بالحق بنة ياسر بنينة بنينة. تابعوني في الفيديو. نصليو على سيدنا محمد قبل كل شيء، ونجيبو ب5000 escalope de dinde، انت والكمية اللي تحبها. انا بسم الله ما شاء الله زازيت وكفيت. هنا ناخذ ال5000 اسكالوب، نزيدو عليها مغرفتين متاع نشا كبار، ونزيدو عليها رشة متاع ملح، واي نوع متاع فاح الدجاج عندك، والا كليل وزعتر كيف ما انت تحب، ولا الفاح كان تحبها فاوحة وحارة حط الفاح اللي انت تحب. ونزيدو عظمه و hop نرحيو اكل السكالوب نتاعنا الكل مع بعضه. كيما وصيتكم، ما تنسونيش في ال j'aime وال commentaire، خاطر يعاوني برشا ونفرح برشا كي نشوفهم. هني خدينا صحن فيه نشا كيف كيف، وحاولنا نعملوا التشكيلات اللي انت تحبهم متاع اكا اسكالوب متاعنا. نحطوها في ال congélateur متاع درجين، le temps اللي حضرنا الصوص متاعنا والزيت متاعنا سخن. ناخذوا yaourt nature ونزيدوا عليها.